فضيلة الإمام الأكبر الدكتور أحمد الطيب شيخ الجامع الأزهر، ما زلنا نناقش قضية الإيمان بالله، وهي على رأس أولويات العقيدة التي لا يصح إسلام المرء بدونها. في لقائنا الماضي تحدثنا عن معرفة الله بالفطرة، وكيف أننا نولد وبداخلنا الإيمان بوجود الله، وكيف أن جميع المخلوقات تقر بذلك وتعترف به من خلال التسبيح بحمد الله. المثل الشعبي يقول: ربنا عرفوه بالعقل. أيهما سبق الآخر في معرفة الله، الفطرة أم العقل؟ بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهداه. نستطيع أن نقول أن الفطرة تسبق العقل، لأن الإنسان لا يولد بالعقل مكتملا، وإنما كما هو معلوم من القرآن ومن العلوم الحديثة أيضا أن الإنسان يولد عقله صفحة بيضاء ليس فيها أي شيء. أخرجكم بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا، لا تعلمون لك، واتفقنا أن علم معناه عقل طبعا. ثم بعد ذلك العقل يكتسب المعلومات الأولية عن طريق الحس، ثم بعد فترة معينة واللي احنا بنسميها فترة البلوغ الرشد يكتمل العقل بمعنى القوة الذهنية التي تستطيع أن تتعامل مع الأشياء المحسوسة الجزئية وتنتزع منها المفاهيم العامة التي تجعله يقارن ويستنتج ويستنبط ويحكم في النهاية. لما كان العقل هكذا يولد صفحة بيضاء ثم بعد ذلك يكتسب شيئا فشيئا، كانت المرحلة دي مرحلة الاستدلال العقلي متأخرة عن مرحلة الشعور الفطري في الإنسان. الشعور الفطري في الإنسان وهو يعني أنا توقفت كثيرا يعني أمام الشعور بالأخلاق والشعور الفطري بالله سبحانه وتعالى. وجدنا أن الشعور بالأخلاق يسبق الشعور بالإيمان. طبعا. القيم الإنسانية الأخلاقية. القيم الإنسانية نعم. وضربوا مثلا لذلك علماء الأخلاق بالطفل مثلا في سن 4 سن 3.5 وحاولت مثلا أن تعريه يرفض بطبيعته بالفطرة يرفض أن تنكشف عورته، يعني حياء بالفطرة. حياء بالفطرة، ما هو الخلق ده حكم خلقي، قيمة خلقية. في السن ده لو قلت له يعني استدل على وجود الله أو مثلا كذا أو إحساسك ما بيعرفش. هذه هي الفطرة التي يعني تخربها الحضارات الحديثة الآن، بأن تبيح التعري، تبيح مش عارف إيه، وتشجع فالفطرة صحيح هي تأتي بعد المرحلة العقل، فنستطيع أن نقول إنها قبل، وهي شعور ملازم. وعلة ذلك فيما أعتقد وفيما يعني تعلمناه على أيدي كثير من شيوخنا أن في القرآن الكريم آية تقرر أن بني آدم كلهم وقفوا أمام الله سبحانه وتعالى في عالم الذر وأخذ عليهم الميثاق: ألست بربكم؟ قالوا بلى شهدنا. وحتى قال أن تقولوا يوم القيامة إنا كنا عن هذا غافلين، حذرهم، فكلهم آمنوا. ثم بعد ذلك أصبح ده الميثاق، هذا الميثاق يعني: وإذ أخذ ربك من بني آدم من ظهورهم ذريتهم وأشهدهم على أنفسهم ألست بربكم؟ قالوا بلى شهدنا. إذن كل إنسان يأتي في هذا العالم أقر بوجود الله، أقر عنده بصمة الميثاق، كأنه وقع على ميثاق، على ميثاق. هذه هي الفطرة. ولذلك عرفوها الفطرة هي الاستعداد بالاعتقاد بوجود إله، استعداد فطري. فإذا الفطرة تسبق فعلا الإدراك العقلي المكتمل. لكن كما قلنا أعتقد في الحلقة السابقة لما كانت الفطرة يعني تتعرض لانحرافات بسبب طبعا في الطفل يعني فساد كما قلنا ضلال الأبوين، فساد وسوسة الشيطان، وسوسة الشيطان طبعا. ولأنه هو منهجه الاستكبار أيضا، مسألة الاستكبار. والقصة كلها هي يعني جاية من رذيلة واحدة، هي الاستكبار على الله سبحانه وتعالى وعدم الخضوع. ولما قال له اسجد قال له أنا أحسن منه، أنا خير منه، برغم أنه بقية الملائكة سجدوا طبعا. لأن هذا هو الفرق. ولذلك تجد كل الانحرافات الموجودة الآن والخروج على منهج الله أساسه الكبر.
فإذا الفطرة هي التي قادتنا في البداية إلى معرفة الله سبحانه وتعالى، ثم يأتي بعدها العقل. نعم. ما هي الأدلة العقلية على وجود الله سبحانه وتعالى مولانا؟ إذا كنا قد اتفقنا على أن الفطرة صحيح هو طريق قريب وسريع، لكن للأسف يتعرض للعطب. فإذا تعرض للعطب جاء العقل. ربنا سبحانه وتعالى عمل لي بديل، عمل لي خط ثاني للتعرف عليه، وهو العقل واستنتاجاته واستنباطاته. والعقل أفكاره كلها أو كل نشاطه مبني، وده مهم جدا، مبني في النهاية على الأساس. الأساس هو ما تحدثنا عنه من القضايا البديهية التي خلق الإنسان وهو مزود بالطفل أيضا. هذه البديهيات هي التي هي مفاصل التفكير العقلي. فيه بديهية أولى ما يعني عند الناس جميعا، وهي استحالة اجتماع النقيضين. فيه بديهية أولى ما يعني عند الناس جميعا، وهي استحالة اجتماع النقيضين. لا يمكن أن تكون أنت ولا أنت في وقت واحد. تيجي يعني تحاول تبرهن عليها، لا تقبل البرهنة. البديهيات هي القضايا الواضحة بذاتها والتي لا يمكن البرهن عليها. مثلا حتى في القضايا الحسية قالوا إذا كنت سليم البصر وعينك مفتوحة ونظرت إلى الشمس فبالضرورة تعلم أن في شمس. دي قضايا، الشمس دي واضحة أمام العين ووضوح سليم. نفس القضايا أو نفس المفاهيم العقلية، ومنها مفهوم الله موجود. هناك قضايا واضحة بذاتها زي الشمس أمام العقل يحكم بها، ولا يعني لا. حينما أقول لك مثلا ما دليلك على أنك أنت تقول أن الشمس موجودة؟ ما عندكش دليل. بيقول دليل لأن أنا عيني مفتوحة وشايف الشمس. العقل كذلك عنده قضايا يراها ويحكم بها ولا يجد لها تعليلا. القضايا الأولى من هذه القضايا هي قضية عدم اجتماع النقيضين، وهي اللي بتحكمنا في كل تصرفاتنا. يعني لولا أنك تعلم أن هذا شيء هو كذا ولا يمكن أن يكون كذا في آن واحد، ما استطعت أن تقصد إليه ولا تتعرف عليه، وتتشكك 100 مرة قبل أن تتعامل معه. إذن الطريق العقلي في القرآن كله مبني على هذه المسلمة، وهو أنه يستحيل اجتماع النقيضين. القضية الثانية اللي هي برضو هي ما نسميها بقضية السببية أو قضية العلية، العلة والمعلول. العلة والمعلول دي قضية فطرية في الإنسان، أنه يرى الشيء فيعتقد أن وراءه من أوجده. ما في ذلك شك. لو سمع صوت يعرف بالتأكيد هناك مصدر لهذا الصوت. لابد أن يكون إنسان، وكمان يحكم بأنه حي، لأنه لا يمكن أن يصوت الميت طبعا. فطبعا في التلاميذ لما بندرسهم هذه يقول لي طيب ما دلوقتي أنا بسمع الشيخ رفعت، وما قلت له لا أنت ما بتسمعش دلوقتي الشيخ رفعت، أنت بتسمع صوت سجل كيف كان صوته وهو حي بعد وفاة. إنما أنا أتحدث عن صوت المصوت. صوت المصوت نقول له الصوت ده يعني مش صوت الشيخ رفعت الآن، إنما صوت الشيخ رفعت حين صدر هذا الصوت. أكنت تستطيع أن تتشكك في أنه ده الشيخ رفعت؟ فطبعا يعني عشان في ناس كتيرة يحبوا يشوشروا يقول لك لا يا عم ده أنا بسمع مش عارف إيه. فدول قاعدتين اللي هي استحالة اجتماع النقيضين ومبدأ العلية، يسمونها مبدأ العلية أو مبدأ السببية. لا يتصور العقل شيئا بدون أن يكون له موجد، بدون أن يكون له موجد. القرآن عرض آيات كثيرة جدا تعتمد على يعني إيقاظ المحورين اللي يعتمد عليهما تفكير العقل. البناء الفكري كله مرتكز على الاثنين دول، ولولا يعني هاتان المسلمتان البديهيتان المغروزتان في فطرة الإنسان ما استطعت أن تستدل على شيء على الإطلاق. لأن كلما وصلت إلى نتيجة وتقول لي هذه النتيجة، أقول لك دي قابلة أن تكون هي ونفسها في نفس الوقت،
فمن يدريني أن نقيضها معها. واخد بال حضرتك، حتى لا يتم الاستدلال. وهذا ما درسناه طبعا، يعني مش عايز أتوسع في هذا لأن دروس أو يعني صعبة الفهم شوية على غير المتخصصين. فربنا بيوقظ فيك هذه المعلومة الفطرية أو المعلومة البديهية، أنك حينما ترى الشجرة لا بد أن يكون هناك بذر وهناك من بذر مثلا. تشوف سيارة لازم في مصنع، تشوف كرسي لازم في نجار وفي ورشة، وهكذا. الآيات طبعا يعني تفوق الحصر في لفت العقل البشري إلى النظر في نفسه أولا وفي أنفسكم أفلا تبصرون، في السماوات والأرض، حتى ما كان يحوط العربي في الإبل، أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء، لأنه هو إبل وسماء وأرض وكذا. صحيح، ده دليل نقلي لكنه قدم دليلا عقليا. لا هو الدليل نقلي لكن يعتمد على العقل، يحث العقل على التفكير. بالضبط، يعني انظر، هذا دليل عقلي. انظر وتأمل، ستعترف بأن هناك إله. فهذا هو الدليل العقلي، لكن ده منهج القرآن الكريم. لكن هناك في الاستدلال على الدليل العقلي على وجود الله سبحانه وتعالى هناك مدرسة الفلسفية وهناك المدرسة الكلامية، اللي هو علم الكلام، علم التوحيد. الكلام. واعتقد يعني من المناسب ان نتوقف قليلا طبعا، حتى عشان شبابنا اللي هو غير متخصص يعرف التراث الاسلامي، التراث العقلي في الاسلام. احنا عندنا تراث نقلي اللي هو القرآن وما نشأ حوله من تفاسير، الحديث الشريف وما نشأ حوله من شروح ومن ضوابط ومن علوم تتعلق بمتنه وبسنده، ودي تخصصات كثيرة. يعني أصول الدين فيها تخصص مخصوص للحديث وتخصص مخصوص للتفسير، وتخصص أيضا آخر للعقيدة وعلوم العقل. ففي مدرسة بنسميها مدرسة الفلاسفة. دول فلاسفة فعلا، الإمام الغزالي، عندنا ابن سينا، عندنا ابن رشد، عندنا ابن باجة، طبعا زعيمهم في الشرق ابن سينا والإمام الغزالي. طبعا هي مدرسة يعني مش مدرسة ممكن تتعلمها، ده مدرسة عبارة عن أخذ ورد طبعا كان بينهما حوار طويل حول الجنة والنار، وهذا هو التفلسف. ما هو الفارق الجوهري بين المتكلمين والفلاسفة بشكل عام؟ بشكل عام الفلاسفة لأنهم عقليين يبدأون بالتأسيسات العقلية ليبرهنوا بها بعد ذلك، يعني ممكن يعقلنوا مضامين الدين الإسلامي. يعني هو يبدأ بالعقل وفي النهاية يسحب هذا ليبين أن الإيمان بالله والمسائل العقدية وما جاء به الدين الإسلامي هو مؤصل عقلا. يعني البحث في العقليات عن تأسيسات للدين، وهذا يعني مجهود ليس سهلا. طبعا ليس سهلا. المتكلمين بقى هم مجموعة يعني ملتصقين بالإسلام أكثر من الفلاسفة، نقليين شوية، نقليين بمعنى أنهم مهمتهم أن يبدأوا بالدليل النقلي، النص، ثم بعد ذلك يذهبون، يعني هم يعترفون بالدليل العقلي وينطلقون منه ويتقيدون بمراميه. يعني الفلاسفة يمكن شوية يعني أحيانا مثلا يسكتوا عن بعض لوازم النص، لوازم النص أو أحيانا يضحوا بها في مقابل العقل أو في مقابل التدليل العقلي. الآخرين هم متجهين متعاكسين لكن الهدف واحد. بس لا يجوز النظر إلى الإسلام بدون النظر للاتجاهين. يعني ما ينفعش أقول إنه فقط التفكير في الإسلام نقلي. لا ما ينفعش. يعني لازم أشوف كمان وجهة النظر الفلسفية أيضا في الإسلام. أنا سبق قلت لحضرتك شوف العقل كان ماشي مع الإيمان إزاي ومع المعجزة حتى. دليل المعجزة أو وجه دلالة المعجزة ليس وجها نقليا، وجه عقلي. وأنا قلت لحضرتك اللي يخلي الواحد بيصدق أن ده رسول مش آية إنما العقل. طبعا العقل. فالعقل ده زي ما تقول ظهير في كل حركة من حركات إلى أن تصل إلى الاعتراف بوجود الله، بعد ذلك تسلم نفسك للنص. إنما
لا بد من في البداية من أن العقل، وده اللي قلنا احنا وده أداة اعتقاد الفلاسفة. جازم مطابق للواقع ناشئ عن دليل. هو دي العقيدة عندنا. طب. فلازم الأبعاد تكون ماشية، يعني عشان أنت أو هي دي مثلا السلاح بتاعك ضد الوهم، ضد الشك، ضد أن يطرأ عليك مثلا تشكيك. فإنما لتصل في النهاية لأن فعلا هناك إله وهناك نبي، هذا النبي صادق وهو لا يكذب، وكل ما سيقوله لك أو سيأتيك به عليك أن تستجيب. يبقى إذن العقل أداة وسلاح الفلاسفة. النص سلاح وأداة المتكلمين، ولكن أيضا يعقلونه، مستعينين بآراء الفلاسفة، مستعينين بآراء الفلاسفة وبغيرهم، وأحيانا لا يعجبهم رد الفلاسفة فيردونهم، يؤولون النص. طبعا هم دول أصحاب البيت، يعني هم دول قرآنيون وحديثيون منطلقون للبحث عن عقلنة هذه الأمور. هؤلاء منطلقون من العقلنة أولا، ولذلك تجد تأسيسات الفلاسفة مختلفة عن تأسيسات المتكلمين، ولو أنهم يعني ما بعد الإمام الغزالي تقريبا نفس الشيء. لماذا سموا بعلماء الكلام أو المتكلمين؟ جميل. ليه سموها مدرسة المتكلمين؟ لأن المدرسة دي قامت بعد مسألة الفتنة المعروفة، فتنة الإمام أحمد بن حنبل، لما كان المعتزلة يقولون إن كلام الله سبحانه وتعالى ليس قديما، هو كلام حادث. كانت أشهر قضية ضرب فيها العلماء وسجن العلماء، وبعض يعني أصحاب المذاهب تدرعوا بالسلطان، وأصبح الحاكم معتزلي فحمل العلماء على المذهب الاعتزالي، ومن رفض ضرب، ومنهم الإمام أحمد بن حنبل طبعا ضرب فيها، ضرب ده غير الإمام أحمد قتل أو سجن حتى مات، يعني يمكن الإمام أحمد كان أخفهم ضررا. فالقضية دي اسمها قضية كلام الله سبحانه وتعالى، فسموا أو المذهب كله سموا المذهب المتكلمين أو علم الكلام، أو علم الكلام، لأن مسألة الكلام، كلام الله هل هو قديم أو حادث، هي أشهر ويعني أخطر مسألة أثيرت في ذلك الوقت، فسمي بها. ويسمى أيضا بعلم التوحيد أو علم العقائد. إنما هو علم التوحيد أو العقيدة. يعني احنا في أصول الدين القسم اسمه قسم العقيدة والفلسفة، بخصوص قسم علم الكلام. علم الكلام ده يعني جزء من هذه العلوم أو علم من هذه العلوم، لكن الاثنين بيسعوا إلى أن يعني يقدموا الإسلام في إطار عقلي يحاورون به الآخرين. طيب، ما هو دليل الفلاسفة ودليل المتكلمين على وجود الله سبحانه وتعالى؟